سأتكلم اليوم عن المطبخ السوري. وعندما نتكلم عن المطبخ في ثقافة ما كجزء من التراث الثقافي اللامادي، فنحن نتكلم عن ثلاثة أشياء. نتكلم عن المواد المستخدمة في هذا المطبخ، ونتكلم عن الأطباق الناتجة عن هذه المواد، عن صناعة هذه المواد، ونتكلم بشكل خاص عن المهارات والخبرات التي تستخدم لتحويل هذه المواد الأولية إلى الأطباق. وتتمايز الثقافات بمطابخها، فلكل ثقافة مطبخها المميز، فما بالكم إذا كانت الثقافات في بلد ما ثقافات متنوعة وكثيرة، فحتما سيكون المطبخ متنوع وغني. وهذا هو حال التراث الثقافي اللامادي السوري في جزئه الخاص بالمطبخ. مما يتكون المطبخ السوري: ينتمي المطبخ السوري بشكل عام إلى ما يسمى بالمطبخ الهجين. والمطبخ الهجين هو المطبخ الذي يستعمل على حد سواء المكون الحيواني والمكون النباتي، فهو ليس محصورا بالمكون الحيواني مثل شعوب البلاد الباردة مثلا مثل الإسكيمو، وليس محصورا بالمكون النباتي كما في شعوب لها ثقافات خاصة مثل الهند. لنبدأ الحديث عن المكون النباتي. في سوريا هناك مناخات متعددة. هناك المناخ البحري والمناخ الصحراوي وما بينهما، وخاصة المنطقة الجبلية. هذا التنوع أدى إلى تنوع الغطاء النباتي الموجود في سوريا، وبالتالي تنوع الأطعمة المعتمدة على النباتات. نميز بشكل عام بين نوعين من أنواع المكونات النباتية المستخدمة في المطبخ، وهذان النوعان يختلفان بحسب طرق تدخل الإنسان في التعامل معها في زراعتها. نتكلم عن النوع الأول، وهو النوع البري أو النباتات البرية التي لا يتدخل الإنسان بزراعتها، وإنما تنبت بفعل التغير الطبيعي، بفعل حصول المطر، وبفعل المناخ المناسب. وهناك النباتات المزروعة التي يعنى الإنسان بها ويهتم بزراعتها من فصل إلى آخر أو من موسم إلى آخر. أكثر ما يبرز في المطعم السوري المعتمد على النباتات البرية ما يسمى بالسليق أو السليقة. والسليق أو السليقة هي مجموعة كبيرة من النباتات تظهر من الأرض بعد هطول المطر، وخاصة في شهري آذار ونيسان. هذه النباتات متنوعة جدا، منها ما يستخدم بالطب للتداوي، منها ما يستخدم للطعام، وخاصة في المناطق التي تقوم بطقوس الصيام الكبير، المناطق المسيحية، حيث يصادف زمن الصوم الكبير زمن ظهور هذه النباتات في الأرض، كما قلنا في الربيع تحديدا آذار ونيسان. وكما ذكرنا في حلقة سابقة، هناك الكثير جدا من هذه النباتات. وفي دراسة ظهرت في عام 2008 هناك تصنيف لأكثر من 140 نوعا من النباتات التي تستخدم في الطعام أو في الأدوية، وهذا فقط في منطقة غرب حمص. الطعام الذي ينتج من السليق أو السليقة يسمى بشكل عام الطعام الصيامي. بسوريا كلها يسمى الطعام الصيامي، ونسبة إلى الصيام الكبير. هناك تنوعات في هذا الصيام وأشكال كثيرة من التحضير تختلف في تسمياتها بحسب شكل تحضيرها. أول هذه التنويعات والأشكال هي السلطة المعروفة، وهنا نتكلم عن سلطة محددة التي تحضر من النباتات البرية. ثم نتكلم عن الشبيشيلي، وهي سلطة أيضا، لكن طريقة تحضيرها تختلف قليلا، إذ توضع النباتات في الماء المغلي قبل أن تستهلك. ثم هناك اللاقومي، وهو نفس النباتات أيضا لكنها مقلية مع البصل. يأتي بعد اللاقومي الدبيلي، ثم هناك السليق بفت. والسليق بفت هو نفس الدبيلي، مع فرق أنه يوضع معه أثناء القلي يوضع فتات من الخبز. وأخيرا الفطائر المعروفة جدا والمتنوعة جدا، وهي تنتشر كثيرا على الطرقات في المناطق التي توجد فيها هذه النباتات،
حيث تقوم نساء القرى بطبخ الفطائر على التنور، والتنور هو الفرن القديم الذي ورث من أيام الآراميين، بل ربما من قبل الآراميين، وما زال يستخدم حتى الآن. الخضرة كمان فيها فليفل وفيها بندورة فيها بصل. هناك قول يعبر عن أهمية النباتات الطبيعية التي تستخدم في الطعام. هذا القول يعود إلى أيام السفر برليك في عام 1914. والسفر برليك هو تلك الحقبة من التاريخ السوري التي تسببت بوفاة الكثير جدا من الشباب ومن الرجال، والتي حدثت خلالها مجاعة كبيرة حيث فقدت الكثير من المواد الغذائية الضرورية الأولية، فاضطر الناس إلى أن يأكلوا النباتات والأعشاب. هذا القول هو: لولا القرة والجرجير كانوا ماتوا ناس كتير، للتعبير عن أهمية القرة والجرجير في الطبق السوري أو في تغذية الشعب السوري في تلك المحنة. القرة تقريبا فقدت الآن من الخريطة النباتية السورية، أما الجرجير فقد دجن وأصبح يستهلك بكميات كبيرة، وتكاد لا تخلو مائدة الطعام من الجرجير أو من سلطة الجرجير. ومن النباتات البرية المعروفة جدا في المطبخ السوري والتي تكاد تكون من خاصيات هذا المطبخ نبتة اسمها السلبين أو العكوب أو شوك الجبل، تختلف التسمية بحسب المنطقة، وهي معتبرة جدا وتعتبر من مفاخر الطعام السوري. إضافة إلى هذه النباتات التي ذكرناها والتي هي نباتات تنمو بشكل خاص في المناطق الجبلية، هناك نباتات خاصة بالبادية، وبشكل خاص ودقيق نوع من الفطور اسمه الكمأة أو الكماية. تعتبر الكمأة من مفاخر الطعام، وتتفاخر العائلات الدمشقية وعائلات المدن بشكل عام بتقديمها على موائدها، وهي مادة غالية الثمن باهظة الثمن ولا يمكن تحضيرها بسهولة. ومن النباتات البرية التي لها موقع خاص جدا ومكانة خاصة في العادات الطعامية السورية نبات شوكي اسمه الصبارة أو تين الشوك أو الصبر، وهو نوع من الصباريات ينضج ثمره في فصلي الصيف والخريف. ومن العادات المعروفة جدا في المدن السورية وليس فقط في المدن هي البائعين الجوالين الذين يقدمون هذه الثمرة. ومن النباتات البرية التي لا تكون على شكل أعشاب أو فطور وإنما على شكل أشجار، هناك مجموعة متنوعة جدا في المناطق الجبلية أو في مناطق الوسطى. مثلا هناك نوع من الأجاص الخاص جدا اسمه المراب، ويكاد يفقد الآن نهائيا لأن المزارعين الفلاحين في الجبال يقومون بعملية تطعيم للأشجار البرية وتحويلها إلى أشجار مثمرة عادية، أجاص عادي، لأنه أسهل للبيع وأربح. وهناك أشجار تنمو في المناطق الحراجية ويستهلك الناس ثمارها وهي لذيذة جدا، مثل الزعرور والزعبوب. ونوع خاص يكاد يكون فقد تماما من الأحراج السورية وكان يسمى بتفاح الدب، هو قريب من التفاح ولكن أصغر حجما وأكثر حلاوة. آخر أنواع الأشجار البرية التي يستفيد كثير من السوريين من ثمارها هو شجرة البطم المعروفة عالميا بالتربنتين، وهي التي ينتج منها زيت التربنتين. في سوريا لا توجد هذه العادة، عادة إنتاج الزيت من البطم، لكن هذا الثمر يستهلك في بعض المناطق في الأكل مباشرة مع التحميص أو في صناعة الزعتر. وغير النباتات البرية نتكلم عن النباتات المزروعة، وطبعا سوريا بلد زراعي، لذا فهناك الكثير جدا من النباتات المتنوعة. بعض هذه النباتات أصيل في المنطقة مثل القمح
الزيتون، الباذنجان وغيرها، وبعضها ليس أصيلا لا ينتمي إلى المنطقة، وإنما جاء إليها، نقل إليها مع الهجرات المختلفة أو خلال أحداث التاريخ وتمت تبيئته. وخاصة نتكلم عن البطاطا مثلا التي ليست من المنطقة، بطاطا تفاح الأرض التي أتت من أمريكا اللاتينية ونقلت إلى المنطقة مع الصليبيين. وأيضا نتكلم عن البندورة التي ما زال حتى الآن اسمها يذكر باسمها الأصلي بومو دورو أو تفاح الذهب. أهم النباتات المزروعة على الإطلاق هو القمح، والقمح السوري قديم الوجود جدا في المنطقة، وله مكانة خاصة في التصنيف العالمي لأنواع القمح، لأنه قمح قاس يستخدم بصناعات لا يمكن لقمح آخر أن يحل محله فيها. في سوريا هذا القمح يخضع إلى الكثير من المعالجات ويخضع إلى مسارات كثيرة في الصنع وفي التحضير، ويمكن أن نتكلم على الأقل عن 50 نوعا من الأطباق أو الأطعمة التي تأتي من القمح أصلا، لكنها تختلف بحسب المسار الذي تتبعه حبة القمح وبحسب طريقة التحضير. ومن هذه الأنواع المختلفة يمكن أن نتكلم عن الكشك في منطقة القلمون والجنوب، وأيضا نتكلم عن المتبلة التي توجد في الساحل الغربي وفي السهول الوسطى. أما أكثر الخضروات استخداما في المطبخ السوري فهو بدون شك الباذنجان، وهو كثير الاستهلاك ومتنوع الإعدادات ويصنع منه عدد كبير من الأطباق، لدرجة أن المثل الشعبي يقول: إذا في زمن الباذنجان المرأة طلبت من زوجها ماذا تأكل يحق عليها الطلاق. لهذه الدرجة يمكن الاعتماد على الباذنجان في كثير جدا من الأطعمة. وهناك أطباق من الباذنجان مميزة لمناطق محددة أو لمدن محددة في سوريا، مثلا محشي الباذنجان بحلب، الباطرش في حماة، ملفوف الباذنجان في دير الزور، فتة المكدوس في دمشق. ويبقى هناك طبق معروف في كل سوريا ويمكن اعتباره أنه الممثل الخصوصي للمطبخ السوري، وهو المكدوس.
ومن الأطباق التي تعتمد على البقوليات هناك طبق الفول الذي يعتبر وجبة ضرورية في أيام العطل في وجبة الصباح. إضافة إلى الفول لابد من الكلام عن الفلافل التي يدخل الفول في صناعتها مع الحمص، وهذا الطبق منتشر في الساحل الشرقي للبحر المتوسط والساحل الجنوبي، وهناك نزاع حول أصل هذا الطبق. فيقول المصريون مثلا إنه طبق مصري، وأن التسمية بذاتها تأتي من اللغة القبطية فلا فل، وهذا يعني ذات الفول الكثير، بينما يصر السوريون والفلسطينيون وأهل الشام على أنه موجود من أيام السومريين والأكاديين. هاي كمان أكلة الفول بزيت. كما قلنا المطبخ السوري مطبخ هجين، ففيه مكونات نباتية وفيه مكونات حيوانية. بالنسبة للمكونات الحيوانية في المطبخ السوري نشير هنا إلى أن هذا المطبخ ثلاثي اللحوم، بمعنى أنه يستخدم الأنواع الثلاثة من اللحوم المعروفة عالميا، وهي المواشي والطيور والأسماك. بما يخص اللحم بشكل عام لا نستطيع أن نقول أن هناك طبق سوري بامتياز لا يصنع إلا بسوريا، فأغلب الأطباق المصنوعة من اللحوم في سوريا هي أطباق مشتركة مع بقية الدول في المنطقة، ولكن تتميز مثلا بعض التنويعات في هذه الأطباق. فإذا أخذنا على سبيل المثال طبق الكبة المشهور جدا، نجد منه في سوريا تنويعات عديدة، منها ما يكاد يكون خاصا بها. مثلا هناك الكبة النية والمشوية والمقلية، ولكن أيضا هناك نوع آخر مسلوق، وهذا يكاد يكون من خصوصيات سوريا وربما لبنان أيضا. الكبة المسلوقة وما يسمى بالسيلوقات في بعض المناطق هي عبارة عن كبة بدون لحوم، لكن أخذت اسمها من شكلها شكل الكبة العادية، وتحشى بخضار وتحضر بشكل خاص في مرحلة الصوم الكبير عندما لا يجوز أكل أي شكل من أشكال الدسم.
هناك أيضا تنويعات أخرى من هذه الكبة، مثلا الكبة السفرجلية التي تشتهر في حلب بشكل خاص، والكبة الأرنبية وغيرها من أشكال الكبب. ومثل الكبة نتكلم عن الكباب، والكباب أيضا أنواع كثيرة ومنها تسميات خاصة بمناطق محددة، فنقول مثلا الكباب الباذنجان بحلب، ونقول الكباب الأرفلي، ونقول كباب أضنة، كما نقول الكباب الهندي. وتسمية الكباب تأتي من الأكادية القديمة، وتحديدا من كلمة كبابو التي تعني تحريق أو تفحيم. يستفيد المطبخ السوري بمكونه اللحمي من أكثر أقسام الذبائح، فمثلا من الأطعمة المتخصصة جدا والمميزة جدا بعدد من المدن السورية نتكلم عن فتة المقادم في دمشق. وفتة المقادم أو الكوارع هي التي تحضر بدءا من أقدام الحيوانات المذبوحة المواشي. ونتكلم بشكل خاص عن طبق يعد من أحشاء البقر، وهو معروف في أكثر من منطقة وبتسميات مختلفة، فاسمه الإشي في دمشق، واسمه السختورة في أماكن أخرى، اسمه النصران في دير الزور، واسمه السندوانات أو الجقات في حلب. وهناك مهارة في تحضير السمك كانت معروفة في ماضي الزمان، ليس القديم، ولكنها للأسف انتهت. هذه المهارة تخص بالتحديد تحضير سمك السلور. وسمك السلور هو واحد من أسماك المياه العذبة، وكان يوجد بكثرة في منطقة الغاب، عندما كانت منطقة الغاب تعرف الكثير من المستنقعات، وقبل أن تقوم الدولة بتجفيفها في بداية الستينات. في هذه المستنقعات كان ينمو ويعيش سمك السلور بكميات كبيرة جدا، غير أن ثقافة أهل المنطقة الذين كانوا في غالبيتهم من العلويين تحرم عليهم أكل السلور. لماذا؟ لأن السلور من الأسماك التي تحيض، وكل الإناث التي تحيض ممنوعة لدى الثقافة العلوية، فكانوا يستفيدون من هذا السمك تجاريا، فيصيدونه ويقددونه، يحفظونه بالملح، ثم يبيعونه إلى المناطق التي تستهلكه، وهي مناطق الوجود المسيحي في غرب سوريا أو في القرى القريبة من أماكن تواجدهم، وكان يدر عليهم أرباحا كثيرة. هذه المهارة كما قلت انتهت مع تجفيف المستنقعات ولم تعد موجودة أبدا. المطبخ التراثي السوري مثل أي مطبخ تراثي في العالم يحتوي على مهارات يتم اللجوء إليها في تحضير بعض الأطعمة الخاصة في مناسبات خاصة. عندما تلد المرأة الحامل يقدم لها وللضيوف الذين يأتون لتهنئتها وللمباركة بالوليد نوع خاص من الحلوى يدعى الكراوية، نسبة إلى المادة التي يصنع منها هذا الطبق، وهي مادة الكراوية، وهي نوع من الأعشاب العطرية التي لا تنبت في المنطقة وإنما تستورد من آسيا. وعندما تبدأ أسنان الطفل بالظهور أيضا تعتبر هذه مناسبة اجتماعية،
ويأتي الضيوف والعائلة للتهنئة بأسنان الطفل، وتقدم لهم حلوى خاصة بهذه المناسبة، وهي مصنوعة من القمح المغلي وحب الرمان والسكر. تأخذ اسمها من اسم الأسنان، فتسمى السنينية أو السنونة في مكان آخر. وعند وفاة أحدهم في العائلة يقدم للمعزين أو للذين رافقوا الجثمان إلى المدفن بعد أن تنتهي مراسم الجنازة، يعودون إلى البيت ويأكلون طعاما عادة تكون الأوزي، وهي نوع من الفطائر المحشوة بالرز والبازلاء واللحم. وتسمى هذه العادة بفتح التم، لأنه من المفترض أن المشاركين في التشييع وفي عملية الدفن كانوا حزانة جدا أثناء التشييع، فلم يفتحوا فمهم، فيعودون إلى البيت وكأنهم يعودون إلى الحياة العادية بعد هذه اللحظات من الحزن، فيفتحون فمهم بالطعام. في بعض المناطق يقدم للعروسين بعد الزواج، بعد ليلة الزواج، أو يقدم للمعازيم الذين يأتون للتهنئة نوع من الحلويات المصنوعة من الطحين المسيل، يسمى اللزاقيات في بعض الأماكن والسيالات في بعض الأماكن الأخرى. هذه السيالات أو اللزاقيات تشبه كثيرا ما نعرفه في مطاعم أخرى باسم الكريب. ويبقى أهم طبق من الأطباق المنتشرة في سوريا في المناسبات الاجتماعية، ذاك الذي يقدم في جنوب سوريا وتحديدا في درعا والسويداء، وهو ليس خاصا بهذه المنطقة، لأننا نجده أيضا في الأردن ونجده أيضا في فلسطين، وهو طبق المنسف. طبق المنسف يتميز بأن له طقوس في التقديمة وله شروط في التقديمة. هذا الطبق يكاد يكون خاصا بالمناسبات الهامة، الأعراس، الأفراح الكبرى، ولكن أيضا عندما يعقد صلح بين عائلتين متخاصمتين. من طقوس هذا الطبق أن النساء هن الذي يشتغلن بتحضيره، والنساء ليس نساء العائلة الواحدة، وإنما نساء القرية أو نساء الحي، فهو مجال للتماسك الاجتماعي ومجال لتبادل الثقافة بين الناس. وهناك لهذا الطبق بين طقوسه المعروفة أغاني خاصة تقوم النساء بغنائها أثناء تحضيرهن لهذا الطبق. لكن أيضا هناك طقوس خاصة في نقل الطبق من المطبخ إلى غرفة الطعام، وأيضا في تقديم الطبق إلى المدعوين أو الحضور. فيجب مثلا أن لا يوضع الطبق أينما كان، وإنما نبدأ بالوضع أمام الوجهاء والناس الأكابر أو الكبار الذين يحضرون الوجبة. أيضا هناك طقوس في طريقة توزيع اللحم الذي يعلو هذا الطبق، فيجب أن يضع القسم الأهم من الذبيحة أمام الشخص الأهم. ومن الطقوس المتعلقة أيضا بهذا الطبق هي أن يقوم كبير العائلة أو كبير الوجهاء المدعوين بوضع السمن فوق المنسف قبل الشروع بأكله. إضافة إلى الأطباق المرتبطة بمناسبات اجتماعية وهي أطباق عامة في كل سوريا، هناك أطباق مرتبطة بمناسبات دينية خاصة. نتكلم عن طبق الهريسة. وطبق الهريسة هو طبق مصنوع من القمح المسلوق ويضاف إليه الدجاج أو قد لا يضاف إليه الدجاج. ويرتبط تحضير هذا الطبق بعيد البربارة، عيد القديسة بربارة عند المسيحيين الذي يقع في الأسبوع الأول من شهر ديسمبر كانون الأول، ونفسه عيد البربارة عند العلويين. رد على النار، بعدين هيك تسقط القمح عشان ينسلق.
لو 100 سهلة. ويحضر طبق الهريسة أيضا عند الشيعة في ذكرى عاشوراء، إضافة إلى نوع خاص من الكعك في المناسبة يسمى خبز العباس أو كعك العباس. أما عند بعض المكونات الثقافية الأخرى من تلك التي تقوم بزيارات للأضرحة وللمزارات للمباركة أو للاحتفال بأعياد خاصة مثل العلويين وغيرهم، فالطبق الأساسي هو البرغل الذي يطبخ مع كثير من الدسم ومع لحوم الأضحية التي تم تقديمها في النذر. ونجد أيضا من الأطباق المخصصة للمناسبات الدينية، وهذا ليس خاصا بسوريا فقط ولكن نجده في كل أماكن الاحتفال بالأعياد الإسلامية، عيدين الأساسيين عيد الأضحى وعيد الفطر، وهو صناعة كعك العيد. وكعك العيد طبق يجمع العائلة ليس فقط أثناء التحضير وإنما أيضا أثناء التقديم. إضافة إلى كعك العيد وفي هاتين المناسبتين يصنع نوع آخر من الحلوى هو المعمول. والمعمول السوري ليس له طبيعة ثابتة أو شكل ثابت، فهو يختلف من منطقة إلى أخرى ومن عائلة إلى أخرى بالمادة التي تستخدم في الحشو، يعني في داخل المعمول. فنجد المعمول بالفستق الحلبي، والفستق الحلبي إنتاج سوري صرف. نجد المعمول المصنوع بالنارنج وهو من اختصاصات مدينة دمشق، ونجد المعمول المصنوع بمربى الورد، ونجد أيضا المعمول المصنوع بالتمر. وفي الأعياد أيضا، لكن ليس الأعياد الإسلامية وإنما الأعياد المسيحية وخاصة عيد الفصح، وإضافة إلى البيض المسلوق الملون الذي يستخدم في عملية كسر البيض. وعلى فكرة هذه العادة موجودة في أماكن غير مسيحية أيضا، ويعيد بها بعيد اسمه الفقاس، ويقومون خلاله بنفس الممارسات من سلق البيض وتلوينه والتنافس في من يكسر بيض الآخرين أكثر من غيره. وهناك أيضا أطباق لا ترتبط بمناسبات محددة وإنما تكون خاصة بمطبخ ثقافة معينة. مثلا عندما نتكلم عن الأرمن نجد أن لديهم أطباقا خاصة مثل اللحم بكرز، والكرز هنا يصنع من الوشنة وليس الكرز العادي، والوشنة هو الكرز الحامض بين الحامض والمر، وينمو في سوريا تحديدا في منطقة أريحة في شمال غرب البلاد. ومن الأطباق التي يتخصص بها المطعم الأرمني أيضا الإتش والمنتي والسوبريك والسجق والبسطرمة. وفي المطبخ الكردي نجد مجموعة من الأطباق الخاصة مثل الدالشيك أو الجماليج أو السماقية أو الميرة. أما في المطبخ الشركسي فالطبق الأكثر شهرة والأكثر تعبيرا عن الثقافة الطعامية الشركسية فهو الشيبس باستا. ومما يميز المطبخ السوري التقليدي بعض المأكولات التي تأخذ أسماء غريبة وأسماء أحيانا تكون مضحكة. مثلا هناك طبق اسمه داوود باشا أو حسن باشا، وهو عبارة عن كرات من اللحم المفروم مع البندورة. هناك طبق آخر اسمه شيخ المحشي، وهو شكل من أشكال المحاشي مثل الكوسة والباذنجان المطبوخ باللبن. وهناك طبق في دمشق اسمه حراق أصبعه، وحراق أصبعه يؤكل باردا ويأخذ وقتا طويلا في التحضير. واسمه جاء من تسرع أحد الرجال الذي عاد من عمله وكان جائعا فمد يده إلى الطبق قبل أن يبرد
فحرق إصبعه، ومن هنا جاءت تسميته حراق إصبع. وهناك طبق آخر يشبه الحراق إصبع ولكن مع إضافة المعكرونة، ويسمى ستي زبقي، ويقال إن هذا الطبق ليس مرغوبا لدى الرجال، فلذلك يسمى ستي زبقي اختصارا لجملة جدي إجا يا ستي زبقي أي يهربي، وهو لن يعجب بهذا الطبق وربما غضب عليك. أيضا هناك طبق بابا غنوج الذي يصنع من الباذنجان، ويقال إن البابا غنوج يأتي من تدليل الباذنجان وإضافة البندورة ودبس الرمان. وهناك من الأطباق ذات الأسماء الغريبة طبق يهودي مسافر، ويقال إن هذا الطبق كان اسمه في البداية مسلم هربان، لكن المسلمين في مدينتي بيروت ودمشق حولوا هذا الاسم إلى يهودي مسافر. وآخر الأطباق ذات الأسماء الغريبة التي يمكن أن نتكلم عنها كأطباق مميزة للتراث الطعامي السوري طبق باشا وعساكره، وهو يشبه كثيرا الطبق التركي المعروف أيضا في سوريا باسم الشيش برك. بس شوي